حس في موضوع لازم نحكي عنه together. أكتر شي مزعلني وقاهرني إنه عم تقولوا إنه أنا طلعت وسبيتكن. إذا أنا حطيت like على post بالغلط وإنتو أخدتوها هيدي كم سبة، هيدا ما كان قصدي، وبعتذر على هيدا الشي لأنه هيدي ما كانت نيتي. ما بعرف ليه إنتو أخدتوها بهاي الطريقة وليه هالقد كبرتوا الموضوع. بحس الموضوع إنه أخد حجم أكتر من ما بيستاهل، ولو بقلكم من اليوم لبكرة إنه ما كان قصدي بهاي الطريقة، إنتو already you made up your mind، يعني بين بال DMs، بال comments، بتويتر، إنه بكل شي. وقتي ما ليه عم تضحكي؟ الموضوع بضحك، الموضوع ما بضحك، بس نحن صار لنا 12، 19، 20، 21، 22، 23، 4 سنين مع بعض على تيك توك، فمفروض انتو تعرفوني اكتر من حدا تاني. فبس انا كتير مصدومة من هيدا الشي. واذا انتو قررتوا ما بقى تتابعوني وبدكن تقاطعوني، ما ضروري تهددوني وتهددوا عائلتي وتحكوا الحكي اللي عم تحكوه. بلكي انتو صارلكن فترة ما نكون حابيني، ما نكون حابين my TikToks، ما نكون حابين my content، بس مش يعني تعلقوا على شي مثل هيدا الموضوع. في قصص أهم بكتير هلأ عم تصير بالحياة لازم نقعد نركز عليها بدل ما نقعد ونقلب على بعض ونعمل فتنة. بس بتمنى نركز على الأشياء الأكبر والأهم وبس. Bye.